السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احلى ناس، احلى اخوات على كوكب اليوتيوب. النهاردة يا جماعة هنتكلم على الشخير اثناء النوم. فلو اي حد كده عنده حد بيشخر، انت بتشخري، عيالك بتشخروا، تعالوا كده افهموا، وهقول لك على طريقة سهلة جدا. في خلال 14 يوم مفيش حد هيشخر، وهتناموا في سعادة وهناء خالص. جوزك بيشخر ومش عارفة تنامي، عيالك بيشخروا ومش عارفين يناموا خالص، تقلقوش، انتوا معايا هنا هتاخدوا الكبسولة، الحل. طيب، عشان نفهم الأول الشخير ده بيجي ازاي، أو ايه اللي بيحصل. ده بيبقى فيه مشكلة في مجرى التنفس، وتحديدا كده في مجرى الحلق اللي هو بيوصل ما بين الأنف والفم. فاللي بيشخر بيتم غلق المسار بتاع الانف ده، وبيصبح الشخص ده بيتنفس عن طريق الفم. وهنا بقى المشكلة، يقعد بقى طول الليل بقى يقعد يشخر لحد لما يصدعك. وهتلاقي ان الحجاب الحاجز حركته بقت سريعة، وفي بعض المرات كده اللي بيشخر ده بيحس بنوبة اختناق. واخده بالك؟ دي نتيجة ان الشخير العالي والحجاب الحاجز طالع نازل كده. طيب، وهنلاحظ برضو ان في تفاوت في درجات الشخير. يعني هو بيبدأ ازاي؟ بيبدأ ان الشخص بيجي مثلا يشخر وهو نايم مثلا، ويروح قاطع. دي اول درجات الشخير، اول درجات العرض. تمام كده؟ طيب، ويقعد فترة ما ينام عادي مفيش مشكلة. بعد كده الموضوع معاه بيتطور ان هو بيشخر بس بصوت واطي شوية. بعد كده بيتطور تاني ان درجة الشخير دي بتعلى معاه شوية. بعد كده بتعلى خالص ويصدعك بقى ما تعرفيش تنامي بقى. واكتر ناس مصابة او اكتر ناس بيبقى عندهم الشخير ده الرجال بنسبة 70%. طيب، اكتر ناس بقى اللي عندهم العرض ده او الحالة دي، اللي عنده سمنة في الرقبة، تلاقي رقبته كده يعني مليانة ايه يعني، سمينة شوية. ده اكتر ناس معرضة لعملية الشخير اثناء النوم. وهتلاقي برضو في سمنة تحت اللسان، فده يعني من اصعب الحاجات، او اصعب حاجة بيبقى موجودة عند الشخص ده، يعني ممكن يختنق وهو نايم. طيب، ايه تاني من الناس اللي عندها شخير، او اللي هو عنده التهاب في الجيوب الانفية، وده حله بسيط جدا يعني. واللي عندهم لحمية، اللي عنده اللحمية ده بقى هنا وقف بقى، لا ده انت لازم تستأصلها، مش هينفع معانا الوصفة بتاعت النهاردة. ده انت لازم تستأصل الايه، اللحمية. طيب، هو بيشخر ليه بقى؟ السؤال بقى ده، هو بيشخر ليه؟ في بعض فيتامينات في الجسم بيفقدها، دي نمرة واحد يعني، اللي هي زي فيتامين بي واحد، وعنده برضه نقص الزنك. طيب، دي من بعض الحاجات يعني. لكن في اعراض تانية ممكن تكون مثلا مشكلة في القلب، ممكن مثلا يكون مشكلة في الضغط، مشكلة في السكر. ففي بعض حالات اللي خلاص يعني انت لازم تكشف، لازم تكشف، لازم تروح لدكتور. فالوصفة بتاعتنا النهاردة دي هتمنع لك الشخير. طب لو انت استمريت على الكلام ده، لو استمريت على الشخير، لا يبقى في حاجة أساسية عندك هي اللي بتأدي للكلام ده. فحضرتك يعني حضرتك لازم تروحي تكشفي فورا. انا كنت بشخر، واحد من الناس يعني، كنت بشخر فاستخدمت الوصفة دي ما اتمنعت. ما عنديش مرض ولا اي حاجة الحمد لله يعني، كان عندي حبة التهاب فراحت يعني. فانا عشان كده انا مطلع لكم الوصفة دي، ده سر من الاسرار يعني. المهم، ممكن برضو وانت نايم تغير وضع النومه بتاعتك. يعني اكتر ناس اللي بيشخروا برضو تلاقيهم نايمين على جنبهم الشمال، فده بيبقى غلط على القلب يعني.
فممكن ايه يغير الوضعيه بتاعته لناحيه اليمين، او اللي بينام على ظهره، لا انا عايزك تنام على اليمين، او عايزك تنامي على جنبك اليمين، عشان خاطر ما نضغطش على القلب ونخلي الرئه تتنفس، زي ما بنقول كده دع رئتك تتنفس. فنام على اليمين ودع رئتك تتنفس. طيب وصفتنا بقى، عشان احنا بقى ايه دخلنا في كلام كتير. اول حاجه واحده واحده كده، هنجيب زيت السمسم اهو، وهنجيب زيت حبة البركة. خلوا بالكم معايا في زيت تاني بس هقول لكم تعملوا ايه. بس مثلا احنا هنجيب قطارة فاضية، قطارة فاضية، وهنعبي مثلا من الزيت السمسم دوت مثلا فيها بتاع حوالي، هنقول مثلا ايه، هنعبي نصها، نص الازازة الفاضية دي هنعبي فيها زيت سمسم، وهنعبي زيت حبة البركة. خلي بالكم من حاجتين، من حاجة في زيت حبة البركة. زيت حبة البركة في منه نوعين، في منه نوع حزين الاصفر، اللي عايز حبشي مفيش مشكلة، الحبشي ده بتلاقيه يعني بيلسع شوية. لا انا مش عايز اللي بيلسع شوية، انا عايز الايه اللي هو زيت حبة البركة الاصفر العادي. الاتنين نفس النتيجة، بس يفضل الاصفر يعني عشان ما يحصلش ايه حرقان في الانف يعني. فانا هاخد زيت حبة البركة نص، وهاخد زيت سمسم نص، وهحطهم في الايه في القطره دي، وابدا اقطر في الفم في الانف يعني 5 نقط بالعدد، جنب اليمين كده في الانف والجنب الشمال كده في الانف. وابدا ارفع راسي كده وهي بتتنقط كده، واعمل مره كده على الجنب اليمين احركهم كده واستنى شويه، وعلى جنب الشمال كده واستنى شويه، وافضل ايه حاطط راسي كده لفوق كده مرجعها لورا لمده مثلا ايه نص دقيقه كده. تمام. انا بقول لكم الوصفه دي انا مجربها، تمام، الوصفه دي انا فعلا مجربها. فلو اي حد عنده حد بيشخر فبعد اذنكم جربوا الوصفه دي كما انا بقولها بالحرف، ولا زياده ولا نقصان. تمام. طيب يبقى احنا هنجيب القطره، هنحط منها نصها زيت السمسم بالتساوي كده، ونصها زيت حبه البركه، وهبدا اقطر في الانف هنا 5 نقط وهنا 5 نقط، وابدا احرك الانف بتاعتي كده، راسي كده مره يمين كده ومره شمال، عشان خاطر الزيت السمسم والماده دي حبه البركه يبداوا يشتغلوا فين في الجيوب الانفيه. تمام. طيب دي كده اول مرحله. تاني مرحله يوميا على الريق، يوميا على الريق اخد زيت سمسم معلقه يوميا على الريق لمده 14 يوم. الكلام ده 14 يوم، بعد 14 يوم مش هتلاقي حاجه اطلاقا، مش هتلاقي. هاخد معلقه على زيت على الريق زيت سمسم. تمام كده، نركب بقى دول على جنب. خلاص كده. طيب بعد ما اعمل الكلام ده، او قبليه، قبل ما اعمل الكلام ده، اجيب زيت النعناع. شايفين زيت النعناع ده اهو، زيت النعناع ده، تمام، زيت النعناع. اعمل بيه ايه بقى؟ هجيبه على من بره الانف كده، من بره الانف، وابدا اعمل عمليه ايه تدليك بيه على الجنب اليمين كده وعلى الجنب الشمال قبل النوم مباشره. يعني انا ايه يعني قبل ما هنام هعمل عمليه الايه زيت النعناع. بعد ما اعمل عمليه زيت النعناع اروح واخد الايه السمسم والقطاره اقطر بيها ايه الانف بتاعتي. تمام كده لمده 14 يوم. مش هتلاقي حد عندك بيشخر اطلاقا. لو انت بتشخر مفيش اطلاقا. وخلي بالكو الزيوت دي زيوت حلوه، بمعنى اللي هو لو نزل في الفم ولا اي حاجه مفيش منها اي ضرر. تمام. دي كانت وصفتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم، ويا رب تستخدموها وهتناموا في هدوء وسعاده وطمأنينه، ولا الجيران هتشتكي، ولا انت هتعرفي نومك يبقى قلقان، ولا اي حاجه. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.